السلام عليكم. هذا ال linen الوان ساده، شوف الالوان مالته كلش حلو، ما باقيات من عندهن هواية. العلاقة مالته 47، 10 قطع موجودة بيها. العلاقة ال linen ابو النونه هذا ب50، العلاقة 10 قطع، 10 قطع موجود من عنده.